هل في ارتباط بين الجيوب الأنفية والشخير؟ إيه صحيح، لأنه هو الشخير إيش هو؟ هو عبارة عن تنفس يعني بضوضاء. طب من ايش طلعت الضوضاء؟ من ايش طلع الصوت اثناء النفس؟ اي هواء في النهايه انت لما تضيق عليه مجراه بيبدا يطلع صوت، نتيجه انه المجرى صار ضيق. منها يعني حتى عشان كذا الالات الموسيقيه، يعني هذا مبدا عمل الالات الموسيقيه يمكن وغيرها. طبعا الواحد بيتحول لآلة موسيقيه وهو نايم يعزف سيمفونيات. فاللي بيحصل ايوه انه مع تضيق المجرى فعلا بيبدا يطلع الصوت بشكل مزعج. فنعم الانسداد حيسبب هذا، وبلا شك انه الجيوب الانفيه فيها انسداد.